دابا بغيتو تفهموا علاش في راه التنازل، تبعوا معايا الفيديو حتى للتالي وغادي تفهموا القصة نتاع التنازل نتاع نعيمه مع ناديه ونتاع مريم مع ناديه، ومع الطيب حتى هو راه شاكي، ومع امي يامنه حتى هي راه شاكي. ولكن ملي غادي نقول لكم واحد النهار ما كنتوش سمعتوا ناديه قالت لكم اللي كتقولوا كاملين نعيمه مشات طلبت من ناديه التنازل وكتبوس الرجلين. ما سمعتوش واحد النهار ناديه كانت طلعت عند ولد الخربه وقالت لك باللي jamais طلبت منها نعيمه التنازل. دابا نتوما غير قنوات غير جبية بفم وقول. السيدة طلعت قالت لكم الحقيقة اللي هي ناديه، طلعت قالت لكم الحقيقة، قالت لكم عمرها طلبت مني التنازل، كنتم نوضين شنشره راه مشات راه كطيح على الرجلين راه رغبت راه هادي راه مالكم على حالكم. ديروا الله قدامكم، ديروا راه يوم الجمعة، راه ديروا الموت قدامكم. ها هو الصوفي كيقلب فيه التحفة، كيقلب فيه تشنشيط تشنشيط، ولا وقد يرد عليه ما قدش. غادي قال لك يمشي هو اللي عندي يدعي نعيمه، وتبعوا معايا الفيديو شنو بزاف تاع الصوالح. يدعي نعيمه وغيدعي السداري بوكريشه، والسداري بوكريشه راه كيخدم ببناتو دعاره، الا دعاه من حقو كيبقى بلا ما يكون محامي مواطن ولد الشعب. حيت هادشي اللي داير هز كوبيرتك ديها للكراج واللي اجي باغي نطلق، ها هو ناضي يضرب في المراة، ها هو كيكلاشي البنات بناتو، ها هو مشى جاب الاخرى حطها قدامو، هذاك الشيء شكل خور عاود. ولكن ملي زيرو تفاهه راه بدات في كازا عند الجمعية ديال الاستاذة سميرة البقالي، ويمكن راه المليون ديال الشكل اللي قالك هو متطوع. دابا جا ديك الجندر مسكين متقاعد اللي كان ولدو في اخبار فراسكم فين، في روسيا ولا في سوريا ولا je sais pas، كملوا من عندكم. متقاعد جا هو قال لك مشى يشكي في نعيمه في طنجه. دابا اش غايقول القاضي؟ بغينا نعرفوا دابا هذاك شنو بغا يقول القاضي مثلا. يعني المهمات الخوت الخوات الله يكبر بكم والله يفرحكم والله يشافي كل مريض يا رب العالمين. ادعوا لي مع واحد صاحبتي في تركيا بنيتها راها مريضه، ربي يشافيها ويعافيها يا سيدي رب العالمين ويخفف عليها ان شاء الله يا ربي. هي بنيتها هي عويتقه صغيرة راها مريضه، الله يشافيها ويعافيها ويشافي جميع المرضى ويرحم جميع الموتى في هذا النهار تاع الجمعة يا سيدي رب العالمين. وادعوا لي مع صاحبتي الصحراوية راها مريضه، رب العالمين يجبر عظمها ويشافيها ويعافيها يا رب ويرحم جميع الامهات والاباء في العالم. كملوا معايا الفيديو، ما تنساوش لي like اختكم ايمان، واللي ما دارش abonner يديرها، وبرك على الجرس وكمل الفيديو وتنغم مع راسك واجي تسمع كلمة حق، لا للحقره لا للظلم. هاد الناس كلشي اللي جالسين كيهضروا على نعيمه البدوية، لا راه مشات كتسلم على الناديه على رجليها باش تدي التنازل. نتحداكم ونتحدى ناديه تحدي بلا حدود، وتحية للقيصر بلا حدود. سمعوا معايا، نتحداكم، عطيوني كلمة ماشي جملة، هي كلمة صغيرة فيه نعيمه ولا مريم ولا رجاء ولا زهير ولا حامد ولا شكون ما بغى يكون كي demander ناديه على التنازل، ولا العائلة د ناديه كاملة ولا la famille د ناديه كاملة. كتكذبوا على المشاهدين، عطيو للمشاهدين شي كلمة حق، حيت هاد القضية راه ما خدمتوش بها شهر ولا شهرين وانتم كلشي كتكذبوا على الناس. تقبى في الغربة طلع كيتحدى السلطات، وانا قلت لكم نعيمه اقسم لكم بالله الا كنشوف بهاد العينين شي النهار اللي كتكون عندها شي حاجة في المحكمة ولا في الكوميساريه 8 الصباح لابسه جلابتها، بلاتي الا كتقولي بحال وصلتي الا كان الضيق في الطريق هكا، كتقولي الضيق حتى الا كان الضيق هكا في الطريق ولا نوصلوا بكري. النهار اللي غادي يعيطوا نعيمه كتمشي معكم live، نعيمه من تحت رحمه ربي اللي خلق الله، خلق رب العالمين اللي خلق السلطات وخلقنا وخلق الدنيا كاملة تحت ربي وتحت السلطات، تحت رحمه السلطات، تحت رحمه ربي. نهار اللي غيعيطوا لها كازا غتمشي، ونعيمه فوتت كازا ومازال غتفوت كازا. هادشي خصكم تعرفوه، نعيمه فوتت كازا ومازال غادي تفوت كازا. وما كاين ني تنازل ني تحمص. على اللي غتعطينا ديال التنازل عطاتو لها بعدا نعيمه. تا نعيمه راه شاكيه على حقها، تا مريم شاكيه على حقها، تا رجاء شاكيه على حقها، تا منيم غادي يتابع على حقهم. وكاين بعض الاطراف اللي كيضربوا في لمياء تا هما مازال غياخذوا الجزاء ديالهم، حيت لمياء ماشي في اليوتيوب كما كتقولوا. زهير اللي كتنعتوه بناخنوخ باش الناس تكون عارفه، حيت السلطات راه بقاو يعرفوا اللقب اللي كتنعتوه بناخنوخ، مصور بصح ما كيخرج يضرب حتى في واحد، كلكم كتضربوا فيه. ودابا اللي كيغيظني ماشي الناس اللي عاد مبتدئين وعاد الناس اللي باغيين يدبروا على الكذبة باش يديروا فيديو، ناس يعني كاريزما في اليوتيوب، كلام صوتهم مسموع، صوتهم مسموع، يخرجوا يقولوا هاد الكذوب للمشاهدين. ماشي حشومه؟ راه اليوم جمعه، اليوم الجمعة. شوف امام باري ما كتصنع، ما على بالي لا ب tendance. قلعوه قلعوه، طلعنا له فاش كان في وقت العز، فاش كان وقت oui c'est vrai الفيديو ملي كيتحط c'est vidéo. انا طالعه بشعيري مزيت، تختخت الشعيري بالزيت، صوبت طعيمه. ايوا اليوم الجمعة وانا دايرة معكم فيديو، بلاتي تنجيب ولادي باش ما يضربنيش البرد ونضربها بواحد الغسله ونحيد من عقلي شحال تاع حاشاكم الشرف لو خداكم تاع بوزبال اللي جالسين كيكذبوا على العباد، اللي جالسين كيكذبوا على العباد. والمهمات انا كنقول لكم اللي كتبقاو تعيطوا واش بصح فلان تحكم بالقد، واش بصح فلانه شكا فلانه، même غادي يشكي بها كاع الصوفي، شا غادي يديروا لها؟ شنو دارت لهذا الصوفي مثلا؟ اما راه عندها جوج تاع المحامين، جوج، وراهم تحت السلطات. بالله عليكم واش يرضيك انتي اللي كتهضري في القضية ديال مريم وكتهضري على الدار في القضية ديال مريم، وانت ترضي انت على خوك، ترضي خوك برا وتدخلي راجلك، ترضاي على امك تموت وتمشي معلقه برزق اليتيم. وبين قوسين فكروا نتوما معقلكم فوقاش مات الراجل وفوقاش ولات الدار على المراة، وخرجوا كيهضروا بها الغالب في الامر اللي قال لك ولدها سلفها اللي هو الطيب باش حفظوا الارض. الولد ما عندوش اليتيم، ما عندوش كاع الخبر بلي تحفظت، ما demanda على حقه، ما عنده خبر. بالنسبة ليك حميد ومريم غادي يسكتوا على هذا الشيء؟ لا لا، وكملوا معايا الفيديو كامل. هاني كنعطيكم كاين ما يتقال بزاف، كاين ما يتقال بزاف وبدلائل، ماشي الهضرة، ماشي جيب يا فم وقول. صوفي حنا ماذا بينا zéro تفاهه، وكان جيتي فوق zéro تفاهه ملي كانوا كيضربوا في الاعراض نتاع الاطفال والاعراض نتاع الامهات، وكانوا كيضربوا في السلطات وفي مكتب 11. ديك الساعة علاش ما جاتكمش الغيرة على zéro تفاهه وجاتكم الغيرة على السلطات وعلى البلاد وعلى الدولة المغربية ولا على البلاد المغربية ولا ها؟ بالي راني كثرت في الطعام واللبن. يو كاتس ها؟ علاش ما درتيش ها الصوفي؟ علاش هذاك المتقاعد اللي كيحشي صبيعات الناس في الطاكسي ويبلع عليهم باش يلقى كيدير يقبض الصرف تاع l'assurance، هذاك ماشي نصب بوحديه على الدولة، هذاك ما داخلش معنا في zéro تفاهه. وهذيك تفاهه بحد ذاتها، ولا هذاك نصب احتيال. وغير قلنا داك السيد اللي جايب وحداك كيعجبني كيعظم كيدير هكا، هو قال لك كنعرف سميتو، والله ما كنعرف سميتو براس المهم ما كنعرف سميتو، كيعظم قال لك كيعظم وكيوقف. ايوا هذاك قال سيدي محامي وانت شكون؟ متقاعد gendarme. ايوا واش درتي باش وليتي متقاعد؟ شنو هو السبب؟ شنو هو السبب؟ كاع وليتو نتوما، كاع وليتو سلطات، كاع وليتو نتوما قضاة، وليتو محامون، وليتو نتوما وكيل الملك. ايوا خويا راه بقى بيننا وبين مولاي رشيد ومولاي الحسن وسيدنا الله يطول في عمره، والسي الحموشي حتى هو الله يخليه لنا، اللي نقى بوزبال بصح وصحيح. ما بقى بيننا وبينهم يمكن غير الخير والاحسان. ايوا راني قربت نبدل la carte. شكون فيكم اللي غنلقى سميتو؟ واش هذاك اللي عاضم بجاكيطو ولا الصوفي ولا الاخر مول الحنيكات؟ بغيت نعرف، الله يعطيكم الستر. المهم انا باش ما نتفاجئش بغيتكم اخوتي شي واحد فيكم يقولوا شكون فيهم. ايوا لا كنعرفوا السي الحموشي راه قادر يجبد نعيمه من تحت الارض، حنا كنعرفوها. ايوا لا عارفين حنايا وكيل الملك والنيابه العامة والسلطات تحياتنا ليهم، راه قادرين يجبدوها من كرش النملة، راه حنا عارفين. ولا عارفين شي حد باغي يتسارى وبغاو يديروا له رفيسه البرد هذا لا لا حنا صحاب فاس كيديروا تقريبا يديروا بسطيله والطنز العكري هذا، والله الا الطنز العكري المشاهدين براس وليداتي، الا الطنز العكري. منيتك منيتك. ايوا سير اخويا سير هز الشكاية بعدا. قال لك صدقه صدقه في المقربين اولا، غنحامي على الناس، نحامي على عمري هي الاولى، ونحيد الشبهات على راسي. يا انت لبستي لنا جلابيتك وقفتي لنا في القنطرة عليتي يدك عليتي يدك في القنطرة وما قديتيش تعليها مع التحفة اللي قال لك داير اغتصاب البنت عندها 12 عام، مغتصب البنت عندها 12 عام وكلشي، والله في 10,000. قديتي انت سيدي دابا تمشي وتجي وضاربها بسكته مع روحك، وقالك حارق دار وما قديتيش تمشي تهز به هو دعوه، وغادي تهزها بنعيمه البدوية. انا كنقول لك الا مشيتي دير zéro تفاهه زعما بصح وصحيح صراحة، يعني كما قلت لكم zéro تفاهه نتاع كازا، راه كان فيها شوية من المنفعة الصراحة مع سميرة. كاين بزاف الناس اللي دخلوا سوق راسهم في تيك توك، كان بزاف ما بقاوش الناس يديروا بحال هذاك اللايفات، زعما الحقيقة ضرب العالمين، هادشي ما تكذبش. ولكن مني شفتو سميرة قالت لك انا ماشي قضية، انا ماشي وكيله الملك، انا جمعاويه وصلت الخبز للفران كحزت اللور. ملي كتكون نهار كتخرج نعيمه وخصها وتمتثل ودير وتفعل، وحنا مشينا امتثلنا وحنا غير les stars، فهمتوا؟ لالا سلمى، لالا سلمى، لالا سلمى ولا يعرفوها الأميرة لالا خديجة ولا يعرفوها سيدي مولاي الحسن الأمير البوغوس الرزاد العلويين، وما قالوش في وسط الملعب حنا star. Imaginez تيجي صوفي واحد un traité يا تفاهه. دابا هذه ماشي يا فتاة، يا تفاهه، سميوها يا تفاهه، يا تفاهه ماشي اسفه، يا تفاهه. على من؟ اليوتيوبرز. والله العظيم الا بقيت نحشم انا نهضر في القضية ديالكم، بقيت نحشم. واش شاربين دواكم ولا لا؟ نعيمه راه كتشرب دواها، كترقد. وهذاك مسخوط امو اللي باغي يديكم في كروسه الليل، بقاو قال الملاوي ما قال الملاوي، قال الشفنج ما قال الشفنج، كل واحد قال الملاوي. وضرب في القضاة دابا تشوفوا الشفنج، وعقلوا على هاد الكلام اللي كنقول لكم. كل من واحد ضرب في السلطات بالملاوي دابا غادي تشوفوا، ونعيمه مازال غادي تشوفوها كاملين المشاهدين العزاز وصحاب القنوات الاحرار، كلكم مازال غتشوفوها طالعه لكازا. وكنتوا اذكياء نهار اللي خرجت فاطمة الزهراء مع نعيمه من كازا، فاش خرجت نعيمه من الكوميساريه من كازا من 9 الصباح وهي تما لداخل، داز رجاء وداز حميد راجلها، ما دوزوش مريم ولا زهير، هادو دازو 3، ونعيمه بوحدها، الاخرين استمعوا لهم وعطاوها بقاو برا. وهي بقات لكم شتوي 6 د العشية ولا 7 د العشية عاد خرجت. وشفتوا الروبورتاج اللي دارت معاها فاطمة الزهراء شوف تيفي، وشفتوا كيما قدتش تعطي المعطيات اللي تقالوا لداخل حيت interdit. دارت لها بصح نعيمه ديك الخرجه نتاع les stars، خلاتها كتهضر مع تبارك الله نعيمه. راكم شفتوا الطايقه دازت وخلاتها، قالت لهم تحية لوليداتي وعاملوني كي وليداتي والله يعمرها السلعه. bien sûr هذيك راه دار الشرع، ما راكمش عاقلين على هذا الشيء. وغير تما كونوا اذكياء وما تخرجوش تضربوا في المصداقية نتاعكم ما بين نهار وليله. على من؟ على واحد ماشي كنقول لكم ماشي منتقد. يا هاد المنتقدين والطلاب، فرقوا ما بين طلاب ومنتقد. واش ما بغيتوش تفهموها؟ وفرقوا ما بين طلاب ومنتقد. وهذاك راه مشى عند نعيمه كيزاوق، كيرغب، كيبكي في الخاص باش يرجع معاها وما قبلاتوش. قالت لي ايمان انا برا والناس دايرين فضيحه. ايمان واش هاد الشيء هكا؟ نقول بغي يسيروا حطوا حجره في سروالكم، راه ما كاينش رجوع. راني كنهضر معاكم بهضره ديال بصح، سيروا ما كاينش رجوع، خليوني راني برا. وكنت في الادارة على رقبتي وشيبوني ديك العشيه. عيطت لها في التليفون، وصلت لداري parce que خصني نهضر معاها، خصني نهضر معاها. انا كنبغي نهضر في شي صوالح معقولين، خصني نكون جالسة وكنتصنت، ما نبقاش انا الحس تاع الترام، الحس تاع الناس، ها هو طلع contrôle، خصني نقول داكشي بعقلو. قلت انا ماشي هادشي اللي سمعت. قالت لي طلعي ديري live وتحداي اي واحد، غادي نخرج انا ندير live ونقول لهم راني تصالحت انا وياه، الا المشاهدين ديالي والا القنوات اللي دافعوا عليا والا كرامتي وكرامة ولادي والكذوب اللي حط عليا مسخوط مو وما كاينش. قالت له كان غير قال داك الشيء اللي كاين غنقول صافي، ما قدرش يستر الهضرة اللي بيناتنا، يا هذاك الشغل بصح طلع كيكذب عليا، jamais غادي يدخل لداري. وانا راني تهددت بالطلاق من عند حميد الا دخل هذاك للدار. زهير قال لها عمر الوجه ديالي والدار ديالي والرجل ديالي لا وصلوا هنا بنتك تجيك، انا خاطيني وخاطيك. ديك الساعات كانوا هادرين باللي لمياء راها غتكون في دارها. سمعوا مني هضره المعقول، ولكن مني حنا بغينا تكون zéro تفاهه، c'est vrai تكون حس التاري بوكريشه اللي كيخدم بعيالاتو. وما نعيمه راه بنياتها كلها في دارها وكلها كتخدم في دارها. مني منعم قال له السلطات تحياتي ليهم وكيل الملك ايا هبطوه، ما قدرتش تقول له نعيمه انا هي البدوية راه عندي مليون في القناه، لا ما غاديش تقد تقولها، على بالكم هادشي راه معروف ياك، وهذه هي الصراحه. لا ما قدش يقول له انا راني نسيب البدوية، حيت السلطات لا يعلى عليهم من غير الله سبحانه، شكون ما بغى يكون قدرو. نتوما غادي تشوفوا وكيل الملك اللي لقاو عنده 500 مليون في داره، سمسار كيدعي بوكيل الملك، ما غاديش يعلى على السلطات ولا غيمنعوه فلوسو. الا القانون قانون. تحية لسيدنا وتحية للسي الحموشي وتحية للسي حرام وتحية لجميع المسؤولين والسي فارس وجميع المسؤولين، تحياتنا ليهم. او كما كانوش المسؤولين وكراكم كليتو العباد، وهادشي كاينين المسؤولين وباغيين تاكلوا العباد. محامي باغي الشهرة اللي هو الصوفي، والشهرة راه كتجيب مصداقية يا سي الصوفي، وراه ما كتجيش بالعداوة مع صحابك. والسير الا نتايا كتقول c'est vrai وعندك التفاهة وباغا تحيد التفاهة، وسير قلنا غير هذاك اللي كان كيهضر وكيتفاصل مع مي المالكي جبدونا. وعلاش قبضوا عزيز زيتونه ولاو طلقوه؟ ماشي هو بطبيعة الحال خرج المحامي كيقول لك الصوت صح وصحيح وهذا الشيء كاين. واش بغينا نعرفوا واش هذاك الموكل تاعو اللي كيتفاصل مع مو عليه؟ اجي وديري النية غادي يجيب لنا كاس العالم. هو خديجة الزغراته. هذا راه سي الصوفي. هنا zéro تفاهه، فين كملت؟ شنو بقى زعما؟ بقى هاد الشبر هذا القابض zéro تفاهه. انا كملت. ويلا كاين شي تفاهه، ويلا كاين شي تفاهه وشي طنز ودايره هذاك السي الصوفي، نعس الشيطان العشير نعل ونعس الشيطان هذاك اللي كنولدو في نعس الشيطان. سير اخويا شيت، سير تدبر على خديمه، راك مازال صغير، ما تبقاش غير جالس ومتبع راسك. تعرف كنت تتبع هذا الشيء، الا بقى لك شي عرق غادي يطردق، الا بقى لك شي عرق غادي يلونسي. ايوا تبعو، هزلو المحفظة، هزو تبعو تبعو تبع الصوفيا، هزلو المحفظة. هو راه باغي الشهرة باش يولي مرشح. ودابا غير شوف، غير دير، شوف غير دير zéro تفاهه بواحد الطريقة زوينة، نصيفطوا لك الناس اللي يترشحوا عليك، la famille، صحاباتنا، قول لهم مسكين باغي يوصل البلاد. ولكن ملي يشوفوا شي حاجة مصداقية، ملي يشوفوا شي حاجة كتهضر على واحد الناس اللي كيهضروا عليك، وكتشوف شي حاجة اللي كانوا جاوك مقاطيع نتاع ناديه بنت يامنه كتهضر على الجخ تاع راجل وهي مزوجه. فوقاش ديك الشي صرا؟ واش عندها حق تهضر على راجل بديك الطريقة؟ هضر على التحفة، قال لك مغاصب بنيته، مغتصب ولا غاصب، المهم سلكوا هي هذيك. ها هضر على الطالوني اللي هز هكا الكازي وحش حش. تحياتي للسلطات وحاشا السلطات وخوتي المشاهدين، هز الكازي ولوزاه. ياك درتو الانتربول على هذاك غلب السلطات وحده، ويلي قدر الله ما شاء فعل. حاضي نتوما نعيمه اللي مقاوده عليها، انت غادي تتابع نعيمه. علاش؟ علاش؟ شنو هو السبب؟ يلا انت عندك خليه مثلا، يعني عندك الذروة قانونيا باش تخرج تشهر بها. دركي حنا غاديين وجايين نفاس وغادي نمشيو بنعيمه. اللي بغى يشكي راه كيشكي في صمت، حتى كيعيطوا له وما عارفش راسو كاع علاش معيطين له. جياتو السيدعه convocation، ما عارفش علاش، حتى كيتصدم. سمعتيها الصوفي؟ ما عارفش علاش. انت دابا المشكل ديالك غادي نبات داير publicité لروحك. ما عندكش شي ماركة د ال fond de teint هكا؟ والله سيدي لا شوفوا وجهي طبيعي، لا راني دايرة شي حاجة فيه الله يعطيني العمى. والله ما دايرة لا fond de teint لا fard à joues، الله شاهد عليا. راني باغية شي fond de teint تكون هكا زينة cute لا عندك زعما هكا، حيت كتعرف دير ال publicité bien. يا خويا انا يعطوني، ما كنعرفش ندير ال publicité، كنعرف غير نتعاير. جاوني هكا ديال الاشارات وما بغيتش نشدهم، بحيث انا خاطيني ديك. غادي نبات اليوم في مكناس، حنا في اليوم في مكناس، غدا غادي نمشي نبات في فاس، غادي نمشي نشوف بوكريشه ونشوف بو ناعمة البدوية وندوز للمحكمة ونهود. والله الا تعرفي زعما كنت قبضت سيفورا تخدم بال bien، والله ما تشقي. عاد تبقى تدلل انت روحك مع ناعمة البدوية وفلانه وفرتلانه. سيفورا تخدم هي اللي زرعتي الفول على تقليدي. وهذاك اللي دون هذاك l'intraité ديك ال gendarme هذاك عطية ليك ويدير لك غير l'emballage، المهم يدير l'emballage والعشيه ملي تجيك المحكمة سير المحكمة، وملي تكون l'emballage صوني لهم، يجوك ال client صوني له وتخدم bien. علاش عاطي راسك جالس كتحرق راسك؟ كنتي مع سميرة البقالي وليتي مع نعيمه وليتي، سير اخويا عند التحفة. انا نقول لك رجله، ولا بغيتي تدعي سداري بوكريشه، سداري بوكريشه دار العهر بناتو. لا بعيني عينك، العهر بناتو، خدم عيالاتو كما بغا هو، وخرج من الحبس وما حشمش عامين وما حشمش. وشوف نقول لك، راه واخا هاد ال youtubeurs يضربوا 5 سنين، 5 سنين لواحد غادي يخرجوا يخدموا، وانت هما مقبوضين وصوروا اكثر ما صورتي انت غير بالعباد. هذا مصيفط لهم باش يديروا المحامي، هذا مصيفط لهم باش يديروا لهم الباني، هذا مصيفط لهم باش يصرفوا على الوليدات، هذا مصيفطهم باش يخلصوا الكريه، كيصدق كيلقى راسو شاري الدار. ايوا انا نوريك، هذا هو ال publicité تاعي، انا راه ما نعرفش شي حاجة اخرى. تحية لاغلى مشاهدين العزاز، والله يكبر بكم وتفاعلوا خوتي مع هذا الفيديو وعطيو لي like و partage فضلا وليس امرا، الله يكبر بكم. هذا راه c'est vrai ماشي غير zéro تفاهه، هذا راه شي حاجة اكثر من التفاهة، وراه ما كاين ni تنازل ni نعيمه طالبه تنازل، ما كاينش من هذا الكلام. كل حاجة راه غاده في القانون تاعها، وكل حاجة راها بوقتها. وتحية للسلطات، راه ما عندهمش غير بوزبال في المحكمة ديال ناديه، وزيد راجلها وزيد خوها كابيسو تا هو بغى يحشيني فو دايما، واخا عمر لالاه، عمر لالاه مريم ما حشاتني، داز مع العروس، داز مع اختو، داز عمرها ما عطات رايها ولا live ولا فيديو. ما كيبغيش هاد السيد يحشم. او تريكت بوزبال راهم بوزبال. وتشاو عليكم، والله يكبر بكم، والله يعطيكم العز والنصر.